السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله راكم كامل بخير. شوفوا راني قاعدة، هذا البحر تاعهم. ان شاء الله راكم كامل بخير. حبيت اقول لكم في هذا الفيديو يعني باختصار المراحل الكبرى، يعني المراحل الهامة لوضع الفيزا السياحية الى كندا. Donc نبدا اول مرحلة باش ما نطولش عليكم. كاين ناس راهي تشتكي من نطول في المقدمه، mais الله غالب، نحب نحكي معاكم. Donc المرحلة الاولى هي باش تطلب طلب، باش دير طلب فيزا زيارة الى كندا ولا سياحيه. هي اول حاجة هي انك تفتح حساب في CLIGC، يعني حساب في موقع الهجرة الكندية. هذا الحساب هو اللي من خلاله راح تحط جميع الوثائق وتحط جميع كيفاش les formulaires هذوك اللي تعمرهم، تحط فيهم كامل المعلومات ديالك. OK، donc حساب CLIGC، تحل حساب كاي حساب، يعني كاي موقع اخر، تحل فيه حساب عادي، تحط معلوماتك، الاسم، اللقب، la date de naissance، يعني تجاوب على مجموعة من الاسئله. كي تحط هذاك الحساب CLIGC، كاين بزاف ناس راح لهم nom d'utilisateur ولا mot de passe. ما لازمش يروح لك الاسم المستخدم ولا كلمة المرور، لانك تسحقها، يعني اكيد كي تعاود تدخل وتشوف la mise à jour، تشوف يعني الطلب تاعك وين وصل. OK، donc كي دير كتبها في ورقة ولا دير capture d'écran، دير زعما ولا كتبها في ورقة احسن، يعني utilisateur كتبها في كل بلاصة باش nom d'utilisateur وال mot de passe باش يسهل عليك من بعد استعادتها. OK، ولا انا نصيحة يعني بالنسبة لي انا نستخدم دائما mot de passe اللي نستخدموه في اي بلاصه، يعني ولي نعقل عليه ونشفى عليه. استخدموه يكون قوي bien sûr، يكون الاسم وفي ارقام، يعني des lettres وحروف وارقام و des symboles كيما ال à commercial، كيما دولار، كيما اي حاجه، يعني symbole تحطها هنا، يكون mot de passe قوي ويكون sécurisé. OK، donc نكمل لكم، بدلت البلاصه. قلت لكم لازم اول مرحلة هي فتح حساب CLIGC في l'immigration، الهجره، موقع الهجرة الكنديه. دوك نحط لكم ال lien، نحط لكم ثاني ال lien كيفاش تسجل، كيفاش تفتح حساب CLIGC. هذا الحساب هو اللي تضع فيه الطلب. OK، هو اللي تضع فيه الطلب. هذا اول مرحله. ثاني مرحلة في هذا الحساب راح تجمع كامل الوثائق. انا اول ما بديت القناة تاعي بديت نهضر على الفيزا السياحيه، هو اول موضوع. حطيت الوثائق، حطيت الشروط، ونحط لكم كامل الفيديوهات اللي حكيت عليهم بزاف. راني حاكيه على الفيزا السياحيه، حتى واحد من الناس يعني مازحا يعني قال، هو يزعق هكا، قال لي كون سميتي القناة تاعك فيزا سياحية parce que نحكي عليها بزاف، صح. donc الوثائق كاملة تكون جمعت كامل الوثائق المطلوبة في الفيزا السياحيه. كما قلت لكم، يعني لو كنت موظف تجمع الوثائق تاع الوظيفة تاعك، شهادة العمل، شهادة الراتب السنوي، الراتب الشهري ولا 3 اشهر الاخيرة تاع الراتب، و l'assurance، fiche d'affiliation. المهم كامل هذه الوثائق، وثاني بالاضافة الى الحساب البنكي. كل هذه الوثائق تكون موجدها. اذا كنت طالب ثاني توجد وثائق تاع طالب، اذا كنت تاجر توجد الوثائق تاع تاجر، اذا عندك دعوه توجد، يعني كل الوثائق تحطها على جهه، تكون موجودها déjà. تحل حساب CLIGC اللي قلت لكم اول مرحله. ثاني مرحلة جمع الوثائق اللازمه، سيتكون موجد الوثائق تاعك. ثالث مرحلة هي كاين واحد les formulaires، يعني النظام تاع التسجيل ولا وضع طلب الفيزا في الهجرة الكندية يرتكز على ملء les formulaires ولا الاستمارات، يعني وضع كامل المعلومات في هذوك les formulaires. هما هذوك les formulaires يدرسوهم bien، يشوفوا المعلومات، وقبل لا تملا ال formulaire، كي تدخل في ال CLIGC يقول لك واش راك دير، تحب demande تاعش، انت تقول له visa visiteur، يقول لك وشنو هو الهدف من ال voyage. كاين يعني les choix، تحط باللي tourisme ولا tourisme، يعني parce que visiteur راه داخل فيها études، داخل فيها travail، داخل فيها. OK، هادو كامل راه اسمهم visa visiteur، mais يحدد لك، هو يطلب منك التحديد، انت دير tourisme. OK، في الاسئلة هذيك اللي كي تدخل في ال CLIGC وتقول si vous voulez présenter une demande، voilà، يحط لك les étapes وتولي هذيك المراحل مرحلة تديك من وراء مرحله. يا جماعة ساهل بزاف، قادر ديروا التسجيل وحدكم، parce que نعرف بلي كاين ناس ما عندهمش الدراهم باش يخلصوا هادو الناس اللي يديروا l'inscription، ولا كاين اللي ما يقدرش، كاين اللي لا غالب يعني ما يقدرش يخلص مع les frais اللي جايين تاع البصمات ال biométrie هذوك. و les frais تاع traitement du dossier تاع الفيزا، يعني تكاليف معالجة الملفات هذوك، يعني بزاف. donc كاين اللي ما عندوش vraiment، donc حابة نعاون هادو الناس اللي ما عندهمش. كيما قلت لكم، تفتحوا حساب Cligicid، تحفظوا très bien ال nom d'utilisateur، ال mot de passe. كاين اسئلة تاع questions de sécurité، par exemple يقول لك la couleur préférée، انت حط la couleur préférée تاعك باش ما تغلطش، par exemple noir، مش عارفه، le nom d'un ami، تحط اسم تاع الصديق تاعك المقرب. يعني وهذه الاسئلة تكون، انا نكتب parce que يعني نخاف لا ننسى، ولا toujours لازم تكتب باش ما تغلطش كي تجي داخل في الحساب Cligicid. يعني باش يكون plus sécurisé، هما يدومونديو، يعطيك السؤال كل مره، يعطيك، ما يعطيكش نفس السؤال كل مره، يعطيك سؤال كل دخله تدخلها، يعطيك سؤال من دوك الاسئلة تاع الامان، تاع la sécurité، باش يشوفك لا انت هو ولا لا، وانت راح تريبوندي، يعني ما تنساش. يعني واياكم تنساو هذه المعلومات: mot de passe، nom d'utilisateur، والاسئلة هذه تاع ال sécurité. هي كي دير enregistrer، يعني كي تكون تكونيكتي، تدخل في ال Cligicid، تخرج لك enregistrer ال mot de passe، دير enregistrer باش تولي تدخل، يعني l'accès facile، يعني تكون تدخل بسهولة للحساب تاعك. OK، شوف بلاصه شابه بزاف، شفتوا؟ OK، donc قلت لكم، donc فتح حساب Cligicid، جمع الوثائق، c'est bon، تكون حاطهم كامل قدامك باش من بعد تيليفيرسيهم directement. ثالث حاجة قلت لكم les formulaires. les formulaires يا جماعة صح يدوا وقت، يدوا مجهود، ويدوا تركيز، لازم تكون مركز باش ما تغلطش اي غلطه في ملء الاستمارات. donc بالنسبة لل visa visiteur touriste ولا touristique اللي جاي، كاين استماره خاصة بمعلومات حول العائله، وهذاك ال formulaire راني هادره عليهم في فيديوهات اخرى، نحط لكم ليا تعمر. كاين formulaire خاص بمعلومات حول العائله، وكاين formulaire خاص بالطلب les informations، les renseignements personnels، هذوك تعمرهم انت، يعني معلومات حولك انت، واش كنت دير، واش تقرا، date de naissance، l'adresse، les diplômes، كل حاجة تحطها. و formulaire الزوج تاع la famille، يعني الوالدين، الاب، الام، الزوجة اللي عندك ولا الزوج، والاولاد والاخوة والاخوات، هذوك كامل formulaire لازم ما تغلطش les dates de naissance، les adresses، les emplois، كامل تحط كامل المعلومات على العائلة تاعك، كاع افراد العائله. OK، هذا ال formulaire غير تحفظ خطره اخرى باش كي يجي فرد من افراد العائلة ديالك ولا حاجة يكونوا هما toujours يغارديو هاد les informations، هاد المعلومات. Donc هذه هي. donc كي تحط، تكمل les formulaires وتسنيهم وتحط la date ويكونوا bien comme il faut، تعاود تراجع شحال مرة وشحال مرة شحال مره، ممكن تدي ايام وايام هذه الاجراءات، surtout تاع ال formulaire. تبدا ترسل، هما حاطين لك une liste في ال Cligicid، حاطين toute une liste باش تيليفيرسي هاد les documents. لا عندك invitation bien sûr ترسلها ثاني. كاين حاطين هكا بال bleu، donc تبدا تشوف كي تكمل كاع هاد الاجابة على الاسئلة يدوك la liste تاع les documents اللي تحطها. يعني قادر كاع ما تروحش الفيديو تاعي، ثم في ال site تاع immigration تشوف la liste، تبدا تيليفيرسي. اول حاجة ال passeport bien sûr comme une pièce d'identité، و ثاني حاجه، سمحوا لي، يعني essayer باش نيفيتي اي حاجة تدخل لي في الفيديو تاعي. donc ثاني حاجة بعد ال passeport، ثاني حاجة l'invitation ولا réservation d'hôtel عندك، ومن بعد يقول لك ثاني les اسمها la preuve des ressources financières، يعني ال relevé bancaire، l'attestation de solde، les biens اللي عندك، يعني سكنه، une voiture، اي حاجة عندك باسمك تحطها في هذيك la partie. OK، ومن بعد الاوراق الاخرى، يعني فوتوغرافي، يعني صوره، تكون صوره format passeport bien sûr، صوره ليك، و ثاني ال passeport، الصفحة ال passeport قلتو déjà، الصفحة تاع المعلومات bien sûr، والصوره، زيد presque تقريبا يعني هادو هما. ما ننساوش يعني الاوراق تاع الوظيفة وكاع يدخلوا في ال côté financier، في ال partie financière هذيك تاع la preuve des ressources financières. كاين انواع طبعا، كاين التاجر ماشي كيما الموظف، يعني يزيدوا يطلبوا منه صوالح. التاجر ماشي كيما الموظف، ماشي كيما الطالب، ماشي كيما المستثمر اللي يجي بحاجة استثمار هنا، ماشي كيما واحد جاي يزور في فرد من افراد العائله، ماشي كيما واحد عنده prise en charge، يعني اللي واحد ما يخدمش خلاص، عنده واحد من افراد العائلة هنايا راح يتكفل به. donc هذاك بزاف مش مطالب بزاف باش يحط les preuves تاع financières بزاف، يكون عنده زعما اورو، حساب بالاورو، حساب بالدينار. بصح اللي ما عنده حتى prise en charge، عنده l'invitation، يحط هاد les preuves تاع. La banque. Donc هي تخرج لك، يعني حتى وان ما تذكرتش كاع la liste، mais تخرج لك كامله. Oui، كاين le but du voyage، يعني الهدف من السفر، من ال voyage. Donc هذه تخرج لك la liste كامله، وانت تبدا ترسل وتيليفيرسي فيها. كي تكمل كاع تيليفيرسي، ثاني كاين يخرج لك ال formulaire تاع les informations personnelles تاع la demande، يحطه لك يعني ال numéro تاعو، وال formulaire الاخر تاع les renseignements sur la famille. هذاك ثاني كامل، كما قلت لكم، تحطوا كامل المعلومات بلا ما تغلطوا. كي تكملوا تسنيوه وتعاودوا ثاني ترسلوا تيليفيرسو، وهكا كي تكملوا كل شيء يدير لك continuer تحت في CliGC. كي يدير لك continuer يديك باش تبيي، تخلص، يخبرك شحال تخلص. Déjà تحت يكتب لك تخلص 85 دولار تاع ال biométrie و100 دولار تاع traitement، 85 دولار تاع biométrie الا ما غلطش، وال traitement des dossiers، صحوا لي يا جماعه، 100 دولار ولا حاجة هكا، كانت 70 دولار نظن. Donc صحوا لي، مش عارفه. هذيك تخلصها، كي تخلصت يعطيك reçu هكا بلي خلصت، ترسل باللي خلصت ويكمل الملف كامل، وبالتالي توصلك في ال compte تاعك CliGC، تولي toujours تطلع عليه، توصلك l'accusé de réception باللي وصلت، باللي la demande تاعك وصلت. وثم تبدا تشوف la mise à jour، اي حاجة جديدة في طلبك، يعني في الطلب اللي قدمته، تلقاه في ال CliGC. تولي تدخل عادي وحدك بينك وبين روحك، تدخل وتشوف الجديد تاع الطلب تاعك وين وصل. طولت عليكم فيديو bien sûr، لكن نتمنى ان شاء الله نكون كاين ناس مازال ماهيش فاهمه، مازال ما عرفتش يعني المراحل كيفاش. حبيت نوري لكم منظر شباب بزاف parce que نحبكم، والى فيديو قادم ان شاء الله. حطوا لي كامل الاسئلة تاعكم، وراني دايرة فيديو تاع كيفاش تسجل en ligne، سهلة بزاف. اي حاجة بحثت لكم حطوا لي في التعليقات. الناس اللي ما عندهاش واللي ما تقدرش تخلص واحد يسجلها، تقدر دير طلب وحدها. يلا، مع هذا الورد نقول لكم تبقوا على خير، تهلاو في رواحكم.